يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن أعماركم محدودة وأن الآجال مكتوبة. أيها المسلمون، لقد ودعنا شهراً عظيماً، شهراً كان ميداناً للطاعة وموسماً للمغفرة ومجالاً لتزكية النفوس. ودعنا رمضان الذي كان القرآن فيه يتلى والعيون تدمع والقلوب تخشع. رحل رمضان، لكن السؤال الذي ينبغي أن يهز القلوب: ماذا بعد رمضان؟ هل انتهت الطاعة بانتهائه؟ هل طويت صحائف الخير برحيله؟ هل نعود إلى ما كنا عليه قبل رمضان من غفلة وتقصير؟ عباد الله، إن الله لم يجعل العبادة في رمضان فقط، بل جعلها حياة كاملة. فقد قال سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي اعبد ربك حتى يأتيك الموت. فلا انقطاع للعبادة إلا بانقطاع النفس. أيها المؤمنون، إن من أعظم علامات قبول رمضان أن ترى أثره بعده، أن تستمر على الصلاة، وأن يبقى قلبك متعلقاً بالقرآن، وأن تبقى عينك بعيدة عن الحرام، وأن تبقى جوارحك على الطاعة. قال بعض السلف: من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد مضى، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. عباد الله، لقد كنا في رمضان نقوم الليل ونصلي التراويح ونختم القرآن ونجتهد في الدعاء، فما الذي تغير بعد رمضان؟ أربنا تغير أم أن قلوبنا هي التي تغيرت؟ أيها الأحبة، إن المرء في طريقه إلى الله تعرض له أوقات طيبة فيكثر من العبادة ويطيب قلبه بها، ثم ما يلبث أن يفتر ويتكاسل شيئاً فشيئاً
فكما يقال: دوام الحال من المحال. فيستثقل الطاعة ويؤدي ما عليه من فرائض بصعوبة، وقد يتردى حاله فيذهب إلى أبعد من ذلك، فيترك فرضاً أو يرتكب إثماً، ثم قد يتداركه الله سبحانه وتعالى برحمته فينعم عليه بالتوبة، فيعود نشيطاً كما كان. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذه الحالة وبين الواجب فيها، كما في الحديث الذي رواه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل عمل شرة ولكل شرة فترة، فمن كانت فترته إلى سنتي فقد اهتدى، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. فليس المطلوب منا أن نجتهد، فليس المطلوب أن تبقى النفس على نفس الاجتهاد الذي كانت عليه في رمضان ولو كان مطلوباً، ولكن المطلوب ألا تترك الطاعة. عباد الله، إن من أخطر الأمور ما بعد رمضان هو الانتكاس والعياذ بالله، أن يعود الإنسان إلى المعاصي، أن يهجر القرآن، أن يترك الصلاة مع الجماعة، أن يفتح على نفسه أبواب الغفلة. قال بعض السلف: بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. أيها المسلمون، إن الاستقامة بعد الطاعة دليل على صدق الإيمان. إن الاستقامة بعد الطاعة دليل على صدق الإيمان. أما الانقطاع فهو علامة على خلل في القلب. كنا في رمضان نصلي 11 ركعة من الليل وهي التراويح، بعضنا بعد رمضان انقطع تماماً. صلي ولو ركعتين ثم أوتر قبل أن تنام. فتفقدوا أنفسكم عباد الله، هل ازددتم بعد رمضان قرباً من الله أم رجعتم إلى ما كنتم عليه؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، إن الطريق إلى الله لا يقف عند رمضان، بل يبدأ من بعده. وإن المؤمن الحقيقي هو الذي يجعل من رمضان نقطة انطلاق لا محطة نهاية. ومن أعظم ما يعين العبد على الثبات بعد رمضان أولاً المحافظة على الفرائض، فهي أساس الدين وأحب الأعمال إلى الله، وعلى رأسها الصلاة، فمن ضيعها ضاع ما سواها. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كما في صحيح مسلم: من سره أن يلقى الله غداً مسلما، من سره أن يلقى الله غداً مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن،
فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، أي في المسجد، فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى، وإنهن سنن الهدى. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. لقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. فالتخلف عن الصلاة في المسجد ليس من صفات المؤمنين، بل من صفات المنافقين. ثم يقول رضي الله عنه: ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين رجلين حتى يقام في الصف، وهذا من شدة حرصهم رضي الله عنهم، مع أن المريض معذور، ولكن كان يتحامل على نفسه حتى يقف في الصف. ثانياً، الاستمرار على القرآن. لا تهجر القرآن بعد رمضان، لا تهجر القرآن بعد أن كنت تختمه، لا تهجر القرآن ولو صفحة واحدة في اليوم، فإن القليل الدائم خير من الكثير المنقطع. ثالثاً، صيام النوافل، وخاصة 6 أيام من شوال، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. رابعاً، الذكر والدعاء، فلا يزال لسانك رطباً من ذكر الله، وأكثر من سؤال الله الثبات، فقد كان خير هذه الأمة النبي صلى الله عليه وسلم أكثر ما يقول: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. خامساً، صحبة الصالحين، فإنهم يعينونك على الطاعة ويذكرونك إذا غفلت. عباد الله، تذكروا أن أعماركم قصيرة، وأن الموت يأتي بغتة، وأن العبرة بالخواتيم. فكم من إنسان أدرك رمضان ولم يدرك رمضان الذي بعده، فاجعلوا ما بعد رمضان خيراً مما قبله، واجعلوا أعمالكم خالصة لله، واستقيموا كما أمركم الله. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا، اللهم لا تجعل آخر عهدنا برمضان، اللهم ارزقنا الثبات حتى الممات، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقم الصلاة.